Bismillahirrahmanirrahim. An Jabir bin Abdullah al-Ansari an Fatimah az-Zahra Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi qala sami'tu Fatimah annaha qalat dakhala alayya abi Rasulullah fi ba'dil ayyam وقال السلام عليك فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني زرقا فقلت أعوذك بالله يا أبتاه من الظروف قال يا فاطمة ائتيني بالبقاء الجمعني فواتيني به فأتيته بالبقاء الجمعني وأتيته به وسرت أنظر عليه ووجهه يتلألأ نورا كأن البدر بليلة تمامه وكماله وما كانت إلا ساعة إذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام جاء قرة عيني وسملت فوعدي وقال يا أمه إني أشم عندك راهية طيبة وأنها راهية جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت القصاب فأقبل الحسن نحو القصاب وقال السلام عليك جده يا رسول الله أتأذنني أن أدخل معك تحت القصاب قال وعليك السلام جاب لدي وصاحبه قد أذنت لك فدخل معه تحت القصاب. आपके पास मोबाइल में किसी किस्सा है वो मेरे साथ बाबा जी को पढ़ा दो। وما كانت إلا ساعة إذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أم فقلت وعليك السلام جاء ولدي ويقر عيني وسملت فبعدي وقال لي يا أم إني أشم عندك راهية طيبة وعنها راهية جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وفوق تحت الكسوة فداني الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك جده والسلام عليك من اختاره الله أتأذنني أن أكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت القطار. وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راهية طيبة وأنها راهية أخي وابن عم رسول الله فقلت نعم هو وحب لديك تحت القصى فأقبل علي نحو القصى وقال السلام عليك رسول الله أتأذنني أن أكون معكم تحت القصى قال له وعليك السلام يا أخي وسي وخليفتي وصاحب لقائي قد أذنت لك فدخل علي تحت القصار. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذنني أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. الجميع تحت القصاص أخذ برسول الله بتلقي القصاص وهم بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ويؤلمه ويحزنني ويحزنهم أنا حرب لمن حارب وسلم لمن سالمه وعدو لمن عادى ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم
فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمة غفرانك ورزقانك عليك وعليه وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وقال الله عز وجل يا ملائكتي سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا بمحبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت القصار. وقال العبد جبرائيل ربي ومن تحت القصار. وقال عز وجل أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. وقال جبرائيل ربي أتاذن لنهبط لأرسل ليكون معهم سادسا. وقال له نعم قد أذنت لك فهبط لمن جبرائيل. وقال السلام عليك رسول الله لا يولى لا يقرأه السلام ويقصك بتحية مليك العظيم ويقول لك بعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي رسول الله؟ فقال رسول الله وعليه السلام جاء من وحي إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكسار. وقال ليقين الله قد أوحي عليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال علي عليه السلام يا رسول الله يا بيت ما لجلوسنا هذا تحت القصاء من الفضل عند الله. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعني والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجي وذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلى ونزلت عليهم الرحمة وفت بهم الملائكة واستغفر الذنب إلا أن يتفرقوا. وقال علي عليه السلام إذا وليكنا فاز وشيعتنا ورب الكعبة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم جعل الذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجي وذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيه مهموم إلا وفرج له هما ولا مغموم إلا كشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وكسى له حاجته. وقال عليه السلام إذا وليكنا وسعدنا بكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة.